السلام عليكم اخواني اخواتي، نتمنىكم ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير وعواشركم مبروكه. وتنتمنى ان شاء الله يدخل علينا رمضان بالصحة والسلامة، وباش ما تتمنى كل واحد الله يحقق الامنيات لكل واحد. غادي نديرو البغرير اللي هو ضروري في المائدة ديال رمضان الكريم. الله يدخل عنا بالصحة والسلامة، لا فاقدين ولا مفقودين يا رب العالمين. سبق لي في القناة درت لكم درتو بسميتو بالسميده. دابا ان شاء الله غادي نديرو بالفينو. عندنا زلافه هنايا ديال الفينو كيف تلاحظوا، غادي نديرو لها جوج زليف ديال الماء دافي وغادي نشوفوا جوج زليف الماء دافي طنطن غادي يكفيو. عندنا خمارة، عندنا معلقه صغيرة ديال، سمحوا لي انا راه هازه التليفون بيديا وكنخدم. عندنا معلقه هي بحال هكا، معلقه صغيرة عامرة بالخميره الفورية. وعندنا الخميره الفورية، وعندنا الخماره عادية، خمارة ديال 7 غرام او 8. انا هذه الصراحة عندي فيها 10 غرام، كنظن غادي نقص منها، يعني ما عنديش انا كمية بزاف ديال سميتو ديال البغرير ديال الفينو. غادي ديروا خمارة وحده ومعلقة صغيرة عامرة ديال الخميره الفورية والملح. الملح غادي ديروا واحد نص معلقه صغيرة، كنظن بركة، نص معلقه صغيرة حسب الذوق، نص معلقه صغيرة كافيه، لانه هو من بعد راه كنديروا بالعسل والزبده، ولا كل واحد تيديرو باش ما بغا، كيديرو غير بالزيت البلدية حتى هو تيجي زوين. صافي هادشي اللي كاين، ونبداو على بركة الله. وسمحوا لي راني هذا التليفون بيديا وخدامه بيد الاخرى. معلقه ديال الملحة، انا الصراحة ما كنديرش السكر. بسم الله الرحمن الرحيم. الزلافه الاولى، خلط بالمعلقه، المقله دابا هي راه سخونة. انا غادي ندير وحده معكم. بسم الله، نبدا نكب دابا الاولانية. بسم الله. ها هي نديرها قدامكم، بغيت نقطع انا الفيديو باش تشوفوه كي جا. راه البوطه دائما تكون مجهده، البوطه تكون مجهده في الاول، هاي راه مجهده الاول، تكون مجهده ضروري باش تيتخرج. ها هو تيتخرج تبارك الله، بسم الله. ها هو يتخرج، حتى يتخرج مزيان، عاد نقصوا البوطه باش ما يتحرقش ثاني من التحت. المهم في الاول تكون البوطه مجهده. ها هي الاولى درتها معكم، ها هي كتشوف فيها، هاي تتخرج راس وتتخرج تبارك الله ما شاء الله. ها هي غنخليها تطيب باش ما نطول عليكم الفيديو. هاي نبقى مقابلها حتى تطيب وغنوريها لكم. نتوما دائما وقت ما ساليتو غديروا واحد كلينيكس بحال هكذا وغادي تمسحوا بها المقيله، تمسحوها مزيان مزيان، تمسح بكلينيكس، عاد تعاودوا ديروا ثاني فيها البغريره بحال هكذا. بسم الله. الثانية هي نديرها معكم. ها هي الثانية، ها هي باش نقطع الفيديو باش نخليها لكم تتشوفوها تخرجات. البوطه دائما مجهده، نتوما كتسمعوا الصوت ديال البوطه مجهد، عاد من بعد تنقص باش ما ترجع ثاني متوسطه باش ما تحرقش لكم ثاني من التحت. هي غادي نكملها باش ما نطولش عليكم الفيديو. هاهي شفتوا راه تخرقات كامله، غير انا غادي نكملها باش ما نطولش عليكم الفيديو حتى تسالي. ها هي هانتوما راكم كتشوفوا فيها. بعد اثناء غادي نقص. لا المقله راه سخونه. بركه هاد شويه غادي نصرفو. هي ما غاديش نقطع الفيديو حتى تشوفوها. البوطه تكون في الاول مجهده، ضروري تكون البوطه مجهده في الاول. هي سمحوا لي نعتذر انا سميتو يديا في التليفون ويديا عينيا في البغريره كي غادي تجي. المهم هي تشوفوها راهي تخرجات، ما باش نقطع الفيديو باش نقول لكم انا تخرجت البوطه راه مجهده، نتوما كتسمعوا في الصوت ديالها. الاول غادي تكون مجهده في الاول، ولكن من بعد تنقصها باش ما يتحرقش ثاني. المهم حتى يتخرج ونقصي شويه بشويه، ديرها متوسطه ثاني غادي نقصي علمها وخليها طيب. نقطع باش ما ندير لكم طول عليكم الفيديو. ها هي المهم راهي تخرجت راكم كتشوفوا فيها. اعتذر على التصوير. ها هو البغرير ديالنا، ها هو تبارك الله، ها هو صدق من اروع ما يكون. ها هو زوين حتى من اللور، انا تيعجبني نحمر من اللور شويه. ها هو محمره، ها هو صدق غزال هو منو. ها هو كلها الاخرين، ها هما، ها هو، ها صدق على مزويناتو زوين تبارك الله. ها رائع. وممكن ديروه بعسيله، ديروه بزبيده، ديروه بسمينه، ديروه باش ما بغيتو، وبالصحه والراحه. وها هو البغرير ديال السمينه، وبالصحه والراحه.